Bismillahirrahmanirrahim. Page number 38. Exercise sign of duplication. Tashdid. Qaf alif zabar qa. Lam ta zabar lat. Qalat ta alif mad zabar ta. Qalat ta. Hamza zir i. Qalat ta'i. Fa zabar fa. قالت طائفة تعدو بيشتن قالت طائفة وقف قالت طائفة ميم ها زبر مه ها تا زبر هت مهت تا بيشتو مهت وقف مهت قاف را پیش قر را با زبر رب قر رب با زیر بی قر رب وقف قر رب واو زبر و جیم تا زبر جد وجد تا میم پیش تم وجدتم وقف وجدتم همزه ظا زیر اذ ظا زبر ظا إذ لام زبر لا إذ ظل ميم واو پیش مو إذ ظلموا وقف إذ ظلموا همزة ظا زير إذ ظا زبر ظا إذ ظا لام ميم زبر لم إذ ظلم تا ميم پیش تم إذ ظلمتم وقف إذ ظلمتم همزة را زير إر كاف ميم زبر كم إركم ميم زبر ما إركم ما عين زبر ع إركم مع نون ألف زبرنا إركم معنا وقف إركم معنا ميم را زير مر را با زبر رب مر رب با زیر بی من ربی کاف زبر کا من ربک وقف من ربک میم لام زیر مل لام زبر لا مل دال نون پیش دن ملدن ها پیش هو ملدن هو وقف ملدن Page number 38. Exercise sign of duplication. Tashdid without hijja direct. قالت طائفة وقف قالت طائفة مهدت وقف مهد قل ربي وقف قل رب وجدتم وقف وجدتم إذ ظلموا وقف إذ ظلموا إذ ظلمتم وقف إذ ظلمتم اركم معنا وقف اركم معنا من ربك وقف من ربك من لدنه وقف من لدنه صدق الله العظيم